إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو أقرب يا محمد يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيا وانصراني فإنكما ناصران يا مولاي يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني الساعة العجلة يا أرحم الراحمين بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين.